Let's read human rights. Human rights are international norms that help to protect people everywhere from severe political, legal, and social abuses. Examples of human rights are rights to freedom, religion, the right of a fair trial when charged with a crime, the right not to be tortured, and the right to engage in political activity. In these rights exist morality and in law at the national and international levels. Now, what if I ask you what are the human rights? Maybe the question will be what are the human rights? مثلا أجيب لكم سؤال ما هو الهيومن رايتس؟ عرفي لي الهيومن رايتس حقوق الإنسان. Okay, human rights are international norms that help to protect people everywhere from severe political, legal and social abuses. الهيومن رايتس شنو الهيومن رايتس؟ شنو حقوق الإنسان؟ حقوق الإنسان طبعا هي حقوق international عالمية، طبعا ما مختصة ببلد أو بلدين، شيء حق عالمي لكل إنسان مجرد إنه يولد هذا الحق يلازمه من ولادته إلى وفاته. مثلا إنه حق التعبير البوليتيكال ليجل إنه حق التعبير السياسي، حق الانتخاب، انتخاب مرشح من دون آخر، هذا حق من حقوقه ما يفرض عليه أحد. social abuses طبعا من اللي يدافع عليه حقوق الإنسان هو social abuses اللي هي الحريات الاجتماعية أو الانتهاكات من المجتمع. مثلا طبعا عندك حق بالمجتمع إنه تعبر عن آرائك، إنه يكون لك بيت وكذا بهاي الأشياء الاجتماعية. Now what if I ask you give me an example of a human rights or maybe examples of human rights. إذا أنا سألتك بعد ما أسألك إنه عرفي لي الهيومن رايتس أعطيني مثال أو أمثلة على الهيومن رايتس على حقوق الإنسان. شوفي إيش راح تعطين. مثلا rights to freedom religion الحرية باختيار ديانة معينة، أنت إلك حق إنه تختارين أي ديانة موجودة الآن. أوكي هذا حق إلك، ما إلى أي إنسان إنه يفرض عليك أي ديانة. أوكي the right of a free trial يقول لك إنه أكو إلك حق بالمحاكمة العادلة، أي أحد يتهم بأي جريمة لازم يدخل بمحاكمة عادلة، أكيد ما يحكمون عليه أو يصدرون عليه قرار مباشرة بالسجن أو بالإعدام من دون محاكمة عادلة. شو يقول the right of a fair trial when charged with a crime عندما تتهم بجريمة يجب أن تدخل بمحاكمة عادلة، هذه إحدى حقوق الإنسان. the right not to be tortured الحق بعدم التعذيب، أكيد عندما يتهم أحد بأي جريمة ما إلى الحكومة أو للمسؤولين الحكوميين إنه يعذبوه. أوكي بعد محاكمة عادلة إنه يحكم بالسجن أو بالإعدام هذا شيء ثاني. أوكي بعد المحاكمة العادلة يصدر القرار، بس إنه يتعذب خلال هذا فترة حكمه أو فترة سجنه هذا الشيء منافي تماما للحقوق الإنسان. and the right to engage in political activity يقول لك إنه الحق بدخولك أو اتباعك لأي نشاط سياسي هذا إلك حق به، ما من حق أي أحد يمنعك عن هذا الشيء. in these rights exist morality and in law at the national and international levels. هذه الحقوق طبعا دخلت أو وجدت الموراليتي الأخلاقية أو القوانين أوكي على المستويات المحلية أو الوطنية. Now the specific rights can be divided into 6 or more families. Number 1, security rights that protect people against crimes such as murder, massacre, torture and rape. Due process rights protect against abuses of legal system such as imprisonment without trial and secret trial. Number 3, liberty rights that protect freedoms in areas such as belief, expression, association, and assembly. Number 4, political rights protect the liberty to participate in political through actions such as communication, assembling, and voting. Equality rights that guarantees
equal citizenship, social welfare that requires provision of education to all children and protection against poverty and starvation. Now let's explain what do we mean by these rights. بالبداية خلونا نشرح هذه الحقوق. في البداية قايل the specific rights can be divided into 6 or more families. إنه هذه الحقوق تقسم إلى 6 أو أكثر. هذا كيجيش كفراغ أو كسؤال. Number 1 security rights. What do we mean by security rights? شنو نقصد بالsecurity rights؟ الحق الأمني أو الحق بالأمان هو الحق كل إنسان بعدم التعرض لا لجرائم القتل ولا الاغتصاب ولا للمجازر ولا للتعذيب. أوكي؟ Number 2 due process rights. الحقوق القانونية. شنو نقصد بهذه الحقوق القانونية؟ هذا الحق إنه عدم تعرضك للانتهاكات القانونية. شنو نقصد بالانتهاكات القانونية؟ يعني مثلا أحد يتعرض للسجن لا سمح الله بدون أي محاكمة، أوكي؟ أو يسوون له محاكمة سرية وبعدها يصدرون الحكم به بالإعدام أو بالسجن. هذا شيء مخالف تماما لحقوق الإنسان. Liberty rights. Number 3 liberty rights. حق الحرية. ماذا نقصد بهذا الحق؟ طبعا هذه يحافظك على حقوق المعتقدات. شنو اللي تعتقدين به؟ إنه تعبرين عن الشيء اللي تعتقدين به أو تعبرين عن آرائك. هذا معنى الحق الثالث. Liberty rights. شنو نقصد بالحق القانوني؟ هذه الحقوق القانونية تضمن لك إنه تشاركين بأي نشاط سياسي، تعبرين عن نشاطاتك السياسية، وكذلك الحق بالانتخاب، إنه أي أحد تنتخبيه من دون ما أحد يضغط عليك أو يختار بدل عنك الشخص اللي أنت تريدين تختاريه بالانتخابات. Equality rights. حق المساواة. هذا الحق يضمن لك إنه المساواة بجميع الحقوق الاجتماعية السياسية مع الجميع. أوكي؟ Now the last one social welfare rights. الحق الأخير هو الحق الاجتماعي. شو نقصد به؟ طبعا هذا الحق يضمن لجميع الأطفال حق التعلم ويحاول يحميهم طبعا من المجاعة أو الفقر. Human rights refers to the basic rights and freedoms to which are entitled. All human beings are born free and equal in dignity and rights. They are endured with reason and should act towards one another in a spirit of brotherhood. The Geneva Convention came into being between 1864 and 1949 as a result of efforts by Henry Dunant, the founder of the International Committee of the Red Cross. The Universal Declaration of Human Rights, UDHR, is a non-binding declaration adopted by the United Nations General Assembly by 1948. The UDHR urges member nations to promote a number of human rights, civil, economic, and social rights. Now let's explain what do we mean by this page. بالبداية human rights refer to the basic right of freedom and which are integrity. طبعا هنا احتمال يجيكم فراغات جدا مهم. هذا السطرين جدا مهمات، احتمال أجيب الشيء كفراغات. human rights refer to dash and dash. اوكي، تحطي لي the basic right and the freedom. اوكي. Now what do we mean by this؟ شنو نقصد بهاي؟ human rights refer to the basic right. إنه حقوق الإنسان تشير إنه للحقوق الأساسية أو الحريات الأساسية اللي المفروض كل إنسان يولد يمتلك هذا الحق. All human beings are born free and equal. لأن جميع الناس، جميع البشر مولودين حرين، أوكي، ومتساوين تماما جميعهم بالكرامة والحريات. والإنسان خلق أو وهب العقل أو الأسباب، أوكي، ومن هذا الباب لازم الكل يتعامل مع بعضه بهاي الطريقة هاي، إنه يحافظ أو يحمي حقوق الآخرين ولازم يتعامل وياهم كأخوة. Now the Geneva Convention. هسه نجي المحادثة جنيف أو اتفاقية جنيف.
طبعا هاي الاتفاقية اجت أو كانت بسبب جهود شخص اسمه هنري دونت. طبعا هذه جدا جدا مهمة هاي الصفحة، هاي الباراجرافات راح تجي منها يا إما فراغات يا إما أسئلة وأجوبة صح وخطأ. هاي جدا مهمة. جنيفا كونفرزيشن أول شيء بين عامين 1864 و 1949. هاي جدا مهمة، وحدثت بسبب من هذه المحادثة؟ بسبب جهود هذا الشخص اللي هو هنري دونت. أوكي، ومن هو هذا هنري دونت؟ He is the founder of the International Committee of the Red Cross. هو مؤسس أو موجد اللجنة العالمية أو لجنة الصليب الأحمر. The Universal Declaration of Human Rights UDHR. طبعا راح أجيب لكم سؤال إنه UDHR was the meaning of what do we mean by UDHR. هاي الأكرونيم إنه الاختصار إيش؟ طبعا اليو اختصار لليونيفرسال، الدي اختصار الديكلاريشن، الاتش اختصار هيومن، والار اختصار للرايت، فصارت يو دي اتش ار ككل اختصار الكلمة أو الفريز the universal declaration of human rights. and هسه نجي إذا قلت لك define UDHR عرفي لي إياها هي شنو؟ شو تقولين؟ UDHR is a non-binding declaration adopted by the United Nations General Assembly by 1948. وشو نقصد به؟ وهذا Universal Declaration of Human Rights نقصد به إنه هو فد إعلان ما ملزم أحد إنه يتبعه، بس تبناه أحد جنرالات الأمم المتحدة، تبنى هذا الإعلان وطالب من جميع الدول إنه يتبعوه ويحافظون على حقوق الإنسان، يعني إن كانت الحقوق المدنية، السيفل، إيكونوميك، الحقوق الاجتماعية أو السوشيال رايتس أو الاجتماعية.